أهلا بكم ومرحبا مشاهدينا الكرام إلى حوار فرانس 24 من باريس مع الدكتور مصطفى بن جعفر، أمين عام حزب التكتل الديمقراطي من أجل العمل والحريات ورئيس المجلس الوطني التأسيسي في تونس. دكتور مصطفى بن جعفر، أهلا بك وشكرا جزيلا على قبول هذه الدعوة. شكرا على الدعوة والاستضافة لفرانس 24. مرحبا بك. بين مؤيد ومعارض في تونس الحراك على أشده والمشاورات على أشدها أيضا لتشكيل حكومة الوحدة الوطنية. ما تعليقك على مبادرة الرئيس الباجي قايد السبسي؟ هي فكرة قد تبدو معناتها جيدة ومفيدة، لأن خاصة عندما يطرح علي السؤال أنا كنت من الأول الذين دعوا مباشرة بعد انتخابات 2011 لتكوين وتشكيل حكومة وحدة وطنية باعتبار الصعوبات التي كنا نتوقعها في ذلك الوقت، وتأكدت الصعوبات رغم ذلك، خاصة في مرحلة انتقالية يشهد الجميع أنها كانت من أصعب المراحل والمحطات التي مرت بها تونس. اليوم السؤال مطروح: لماذا؟ لأن الحكومة الحالية الغريب هو أنها لها أغلبية أكثر من مريحة، يعني بقرابة الثلثين في مجلس نواب الشعب، يعني لا تحتاج إلى ما يمكن أن يدعمها من فتات، لأن بقية المعارضة التي ستساهم وقبلت مبدأ المساهمة في هذه الحكومة هي لن تضيف شيئا كبيرا. وإذا اعتبرنا وأن الفكرة هي لم الشمل، فنحن نلاحظ أن كل القوى لم تدعى لهذا الحوار من أجل حكومة وحدة وطنية، ولا أدل على ذلك من أن التكتل لم يقع دعوته باعتبار أن له موقف. يعني بالطبع لنا احتراز، لأننا نعتبر أن الوقت الحالي والظرف الحالي الذي تمر به تونس والوضع الاقتصادي والاجتماعي، كل الناس يتحدثون عن وجوب نموذج اجتماعي واقتصادي جديد. هذا النموذج لا يمكن أن يأتي من خلال التوافق ومن خلال حكومة وحدة وطنية. لا يمكن. البعض يتساءل عن الاختلاف في التسميات، حكومة وحدة وطنية أم محاصصة حزبية؟ هذه كلمة محاصصة كلمة حين يعني يطلب النداء مثلا أن يكون رئيس الحكومة المقبل منه، حين تطلب حركة النهضة أن تكون ممثلة بفعل ثقلها الانتخابي، هذا كله معقول. أولا فكرة كونه رئيس الحكومة يكون من نداء هذا نص الدستور، يعني الحزب الذي فاز بالانتخابات إلى حد الآن هو حزب النداء، ومن المشروع أن يحدد هو ويختار ويقدم رئيس حكومة، ويا ليته قدم ذلك مباشرة بعد انتخابات 2014، لكنه لم يرد تحمل المسؤولية في ذلك الوقت، ووضع كل المسؤولية على شخصية يقال أنها محايدة، لكن الكل يعلم أنها شخصية من الإدارة التونسية السابقة، شخصية محترمة لا محال، لكن لا تمثل شيء جديد. يعني النفس الثوري غائب تماما، تغيير القطع مع الماضي غائب تماما. هذه الأشياء الهامة والهامة جدا لا نرى لها أي انعكاس على الواقع. البعض يتحدث عن ضرورة أن تكون هناك حكومة إنقاذ وطني في تونس، البعض يذهب أيضا إلى الحديث عن فشل هذه الحكومة ويقول إن الأجدى هو الدعوة لانتخابات مبكرة في تونس. ما الذي تقوله أنت؟ لا أقول هذا، يعني أنا لا أرى وأن تونس اليوم مستعدة لانتخابات مسبقة، ولو أن الفكرة مشروعة. هذا ما يحصل في العديد من الديمقراطيات عندما تفشل الحكومة، والحكومة الحالية فشلت، لا لأنها حكومة فاشلة، لكن لأن ليس لها لا رؤية ولا برنامج، ولأنها مفبركة من أطراف هي متناقضة، كانت تشيطن بعضها البعض. يعني لا ننسى السنوات الثلاثة التي سبقت انتخابات 2014، أي ما كان موقف الندائيين وما كان موقف النهضويين للآخرين إلى غير ذلك. يعني بعد شيطنة متبادلة نراهم في نفس الحكومة. أزعجك هذا الأمر بشكل كبير؟ ليس المشكل في إزعاجي، المشكل هو أن المتناقضات يصعب بين عشية وضحاها أن تتفق
حول برنامج وحول رؤية مشتركة وموحدة. هذا ما ينقص الحكومة، لا التسميات، نسميها ما نشاء، حكومة وحدة وطنية، مصلحة، إلى غير ذلك. المهم هل هي في تركيبتها الحالية وتركيبتها القادمة ستكون قادرة على أن يكون لها برنامج مشترك موحد متناسق منسجم لإصلاح ما يجب إصلاحه، لأن الضرورة اليوم هي في القيام بالإصلاحات العميقة للعديد من القطاعات. حتى لا يلتقي الأضداد، هل أفهم من كلامك أن لا مكان لحركة النهضة في الحكومة؟ ليش؟ لما أقول ذلك إذا كان لو اتفقوا ربما التقارب بين النهضة والندائيين يعني أقرب للمعقول، لأن الحزبين يمينيين يعني في خياراتهما الاقتصادية والاجتماعية. يعني ربما التوافق بين النهضة والنداء حول برنامج اقتصادي اجتماعي يكون أقرب للمعقول. أما أن يتفق اليسار مع هذه الحكومة هذا يصعب. بحديثك عن التوافق على برنامج اقتصادي، الحديث وكل الحديث عن هذه المصالحة الاقتصادية والمالية في تونس التي ستناقشها لجنة التشريع العام، ما تعليقك على هذا الأمر؟ تعليقي هذا نموذج للتناقضات. يعني من ناحية ندافع على فكرة حكومة وحدة وطنية، يعني نريد التوافق بين القوى السياسية والاجتماعية الموجودة الآن في المشهد السياسي في تونس. ومن ناحية أخرى نعيد ونضع على الطاولة على المائدة مشروع أخذت فيه كل الأطراف موقف سلبي. يعني كما نقول كل الأطراف ربما أبالغ، لكن جل الأطراف، مكونات المجتمع المدني، الأحزاب، هنالك من نزل إلى الشارع على المستوى الدولي. يعني موقف هيئة البندقية يعني أخذت فيه موقف واضح ضد هذا المشروع الذي يعتبر تجاوز لمسألة العدالة الانتقالية التي يقرها الدستور، لا ننسى ذلك، شيء مهم، والتي أخذت يعني منحة في الأسابيع الأخيرة، وأصبح الناس يعطونها مصداقية كبيرة وتوجهوا إليها لحل المشاكل والخروج من الأزمات التي كانوا فيها. يعني في هذا الوقت الذي ندعو فيه إلى وحدة وطنية نطرح مشروع قانون الذي يقسم يعني التونسيين، ليس بأي حال من الأحوال عنصر لتوحيد الرؤية. وإن لازم الأمر فسننزل من جديد إلى الشارع لنقول وأن هذا القانون مخالف للدستور، بمعنى عقلية كما يقال في تونس امسح مات أو عفى الله عما سلف، مرفوضة رفضا باتا. مرفوضة لأنها ليست حتى في صالح المعنيين بالأمر. يعني ما الفائدة اليوم نفعل وكأننا سنغض الطرف، ولكن الجرح لم يندمل، وستبقى المسألة مطروحة وستطرح في أي مناسبة أخرى. لو تحولت الأمور وتغيرت سيطالب المظلومون، سيطالبون دائما بالحقيقة، بالمحاسبة وبالمصالحة. البعض يقول أن مصلحة البلاد أكبر من كل ذلك. على سبيل المثال رئيس مجلس نواب الشعب سيد محمد الناصر يقول في افتتاح أشغال لجنة التشريع العام أن مشروع المصالحة الاقتصادية والمالية يندرج في إطار تدعيم منظومة العدالة الانتقالية ولا يتعارض مع مسارها، وأنه سيسهم في إنجاح خطة الإصلاح الاقتصادي ودفع الاستثمار في البلاد. هذا كلام عار عن الصحة. بالطبع غير صح. اتركوا للعدالة الانتقالية التي مررنا سنتين في نقاشها والاتصال بالمجتمع المدني والمنظمات الوطنية والمنظمات الخارجية الدولية حتى نتأكد أننا على الخط السوي. اتركوا لهذه المؤسسة ولهذا المسار المجال لأن يذهب إلى مداه. لماذا التدخل؟ هذا مخالف للدستور. ثم حتى من الناحية السياسية أخشى ما أخشاه أن هذه امسحمات لن تمسح شيئا، لأن كما قلت الجرح إن لم نداويه بشكل سليم سيبقى غير مندمل، ويمكن إعادة طرح نفس المشكل
ونحن نبحث عن المصالحة الحقيقية التي تجعل من كل التونسيين قادرين على أن ينظروا لبعضهم بعضا العينين مفتوحة وبكل في كل راحة. يعني هذا والتي المطلوب. ترتكز على المحاسبة، ولهذا السبب من أجل أنا لا أركز على المحاسبة خلافا، أنا ليس لي أي مشكل مع أي طرف. أنا حتى عندما قدمنا ملف إلى هيئة الحقيقة والكرامة لم نركز على الأمور الشخصية، ركزنا على الأمور العامة. انتخابات 81 مثلا التي يشهد الجميع وأن وقع فيها تزييف عارم، والتي أخرت بتونس ممكن 20 سنة. كانت تونس تكسبها وتتقدم خلال هذه السنوات التي خسرناها. هذا ما يهم. الذي ما يهمني هو أن تكون المصالحة مبنية على الحقيقة. كشف الحقيقة هو أهم شيء. لا نريد من مصالحة بين في بيوت مغلقة وأبواب موصدة. هذا ما نطلبه. ليس لنا أي فكرة لا للانتقام ولا لجر أناس أمام المحاكم. ليس هذا الهدف. نعم. الهدف أن يتصالح التونسيون بين بعضهم بعضا. من أجل تطبيق هذه الرؤية، إذا دعيتم للمشاركة في هذه الحكومة، حكومة الوحدة الوطنية وفق مبادرة الرئيس، هل ستقبلون؟ كيف نقبل ونحن حتى نرى البرنامج؟ يعني كان من المفروض يتم التشاور بشأن هذا البرنامج حاليا، لكن الفكرة الأساسية لا يمكن أن تطرح إلا من طرف الأغلبية التي أعطاها صندوق الاقتراع ثقتها. هذا مهم. لا يمكن أن ندعو الجميع ونقول لهم ترى أعطونا برنامج تتفقون حوله، وهذا خور، هذا مضي على الوقت. المطلوب هو أن تقدم الأغلبية مشروع وتعبر عن رغبتها واستعدادها في أن تغير ملامح هذا المشروع من خلال الحوار. أما أن تأتي بورقة بيضاء بعد سنة ونصف من الحكم، يعني وكأنه كما شو يقولوا سيسيون دو روبيشاج، يعني بعد الامتحان. وهذه المشاورات يعني دخلت حتى الآن أسبوعها الرابع. أشكرك جزيل الشكر دكتور مصطفى بن جعفر، أمين عام حزب التكتل الديمقراطي من أجل العمل والحريات ورئيس المجلس الوطني التأسيسي في تونس، على قبول بارك الله فيك. ختام حوار فرانس 24 مشاهدينا الكرام، شكرا لكم وإلى اللقاء.